في أوقات كتيرة قوي احنا مش بنبقى مفهومين للناس اللي قدامنا. الناس اللي خدت على اللف والدوران وعلى استخدام الحيل والطرق الملتوية علشان توصل لأهدافها أو للحاجة اللي هي عايزاها، أو حتى تلفت انتباه حد هي عايزة توصل له، فهم اتعودوا على اللف والدوران. لما بيشوفوا قدامهم بني آدم طبيعي وبني آدم سوي وبني آدم ما عندوش حاجة يخاف منها وبيتكلم بأسلوب حلو وبتلقائية وكتاب مفتوح للي قدامه وعنده استعداد انه يقول الحاجة اللي بتحصل معاه بكل سهولة وتلقائية، الناس اللي زي دي ما بتتشافش وما بتتقدرش وما بتتحبش، لان كم النفاق اللي جواهم وكم اللف والدوران اللي جواهم مش بيقدروا يخليهم يشوفوا حقيقتك. ما بيقدروش يتعاملوا مع الناس الواضحة والطبيعية، وبل بالعكس كمان، ده بيفضلوا يحوروا ويقولوا وان هم او يعملوا اسقاط على الناس الطبيعيه دي ان في وراهم حاجه او مخبيين حاجه. اصل مش معقول انه ممكن يكون في حد طبيعي في الزمن ده بالطريقه دي، او حد تلقائي وبسيط بالطريقه دي. فاختلافك دايما بيبقى مجننهم، وضوحك دايما عامل لهم حاله من الهوس، لانهم خدوا على الناس اللي شبههم والاشكال اللي زيهم، اللي بتعرف ترسم 100,000 خطة وبتعرف تلف وتدور عشان توصل للهدف اللي هي عايزاه. لكن وضوحك انت مش اي حد هيفهمه، انت محتاج تتعرف وتتعامل مع ناس شبهك، شبه قلبك وشبه طيبتك، عشان يقدروا يشوفوا الحلو اللي فيك ويقدروك كمان عليه. لكن مش كل الناس هتقدر انها تقدر الناس الحلوة، الناس الطبيعية، الناس التلقائية. وألف تحية على الناس دي لو لسه موجودة، لأن هم بقوا قليلين قوي في زمن مليان نفاق ولف ودوران. ولا انت رأيك ايه؟